اهلا بيكم في اول حلقة من اكسل فور everyone. انا محمد ندى، والنهاردة هتكلم معاكم على شوية basic functions في اكسل. وهم الحقيقة من اهم الفانكشنز اللي موجودين في اكسل، اللي مفيش اي حد ممكن يستخدم اكسل من غير ما يتعلم الفانكشنز دول، زي بالظبط اول ما بتروح المدرسة وبتتعلم الجمع والطرح. الفانكشنز دول هم sum وcount وaverage. sum ببساطة هي ان انت بتشوف مجموع range of cells بتجمعهم. count هو انت بتعد الرينج ده، وافريج هو انت بتشوف الافريج بتاع الرينج ده. وهنشوف برضو النهاردة الافس بتوعهم، يعني السم اف والكاونت اف والافريج اف، وهي ان انت تجمع او تشوف الكاونت او تشوف الافريج بتاع رينج اوف سيلز على specific criteria انت بتحددها. تعالوا نشوف الكلام ده معناه ايه. عندنا جدول هنا، الجدول ده فيه المدن، في البوبوليشن بتاع كل مدينة، وفي البلد بتاعت كل مدينة. وعندي على الجنب هنا شوية متريكس أنا عايز أحسبهم. في حاجات straight forward، في حاجات هي التريكي شوية، اللي أنا بقوله عايز مجموع البوبوليشن في الانجليش سيتيز، يعني المدن اللي في انجلترا. طيب نبتدي بأول واحدة، sum of all populations. أنا بروح على الفورمولا بار هنا، بدوس يساوي واكتب sum وافتح براكت، واقوم مختار الرينج اللي انا عايز اجمعه. فانا عايز المدن كلها، فبختار المدن كلها، بقفل البراكت وادوس انتر، فجاب لي البوبوليشن. في طريقة تانية انا ممكن اعملها، وهي ان انا ادوس sum وافتح براكت واختار الكولوم كله، بدل ما اختار الرينج بالظبط بختار الكولوم كله. طيب هيديني طبعا نفس الرقم، بس الطريقة دي مفيدة في ايه؟ مفيدة في ان انا لو جيت في وقت من الاوقات عملت اي ابديت للتيبل بتاعي، زودت مثلا مدينة وزودت population، بلاقي ان هي دخلت في المجموع بتاعي اوتوماتيكلي. ده معناه ان انا مش محتاج ان انا كل شوية اخش اعمل ابديت للفورم. count نفس الحكاية، بدوس يساوي واكتب count في الفورمولا بار، واقوم مختار البوبوليشن. طب حد هيقول لي هنا انت ليه اخترت البوبوليشن ما اخترتش السيتي؟ انا اخترت البوبوليشن لان الكاونت بتشتغل على numeric values، بتشتغل على ارقام، ما بتشتغلش على تكست. تعالوا نشوف الكلام ده معناه ايه. لو انا هنا جيت وغيرت البوبوليشن بالسيتي، هلاقي ان هو اداني زيرو، وده لانه ما بيشتغلش كاونت، ما بتشتغلش على تكست. طب لو انا عايز اعد تكست اعمل ايه؟ بستخدم حاجة اسمها count a، function اسمها count a مش count. فلو بصينا على count a واخدنا السيتيز، هلاقي ان هو عدهم لي فعلا. بس في حاجة لازم ناخد بالنا منها، وهي ان هم حسبهم 20 في حين ان هم 19. لو اختارنا دول بنلاقي ان هو اكسل اوتوماتيكلي بيحسبهم تحت هنا، وقال ان هم 19. طب ليه قال لي 20؟ لان هو خد الهيدر معاه، والهيدر هنا هو عبارة عن تكست، فهو عده كله ما ميز. لكن لو عملت count واخدت البوبوليشن لوحده، فهو قال لي 19، لان هو فعلا اخد الارقام، والهيدر هو بالنسبه له لغاه، لان هو ده تكست مش رقم، فما خدوش في الحسبه بتاعته. طيب نبص على السم اف هنا، sum of population in English cities. لو انا عايز احسب البوبوليشن بتاع المدن اللي في انجلترا، نفس القصه، بروح للفورمولا بار يساوي sum f، واول حاجه بختار الرينج. طب تعالوا قبل ما نحسب الفورمولا، تعالوا نشوف انا عايز اكسل يقول لي ايه، يعمل لي ايه. انا هنا عايز اكسل يجي يبص على البلد، يلاقي ان دي انجلترا، فيقوم واخد البوبوليشن بتاعها. انجلترا ماشي، انجلترا ماشي، انجلترا لا، اسكتلندا خلاص انا مش عايزها دي، يقوم نازل على بعدها. انجلترا ماشي، انجلترا ماشي، انجلترا لا، اسكتلندا، ينزل على بعدها، وهكذا. ده اللي انا عايز اكسل يعمله. فبيعمله ازاي؟ عن طريق السم اف. فانا بقول له sum f، وبعدين بختار الرينج. انا الرينج بتاعي هنا اللي انا عايز اختاره ايه، اللي انا عايز ادور فيه، اللي فيه الكريتيريا بتاعتي هو ده. فبختار الكولوم بتاع الكونتري، واقول له الكريتيريا بتاعتي ايه. الكريتيريا بتاعتي انجلند. ولو خدتوا بالكم انا حطيت سبيتش ماركس قبل ما اكتب انجلند. ليه؟ لان انا عايزه يدور على تكست. لو انا عايزه يدور على رقم بكتب الرقم عادي، لو الكريتيريا بتاعتي رقم بحط الرقم، لكن لو الكريتيريا تكست
لازم احطها between speech marks. وبعد كده السم رينج. انا السم رينج الكولوم اللي انا عايز اجمعه، اللي عايزه يقول لي السم بتاعه ايه، فهو البوبيوليشن، فبختاره واقفل البراكت. اداني 13 مليون. طب تعالوا نتأكد كده ان الفورمولا دي صح. لو اخدت مجموع انجلترا بس هلاقي ان هو فعلا 13 مليون 104، فانا اشتغلت معايا. طيب count of cities in England نفس القصة. هروح بكتب count if، بقول له range عدلي، يعني شوف لي في الرينج ده عندنا كام انجلند. لقى ان هما 15. وهنا في الكاونت ما عنديش حاجة اسمها كاونت رينج، لان انا اوريدي اديت الامر لاكسل ان هو يعمل الكاونت، فخلاص هو عدهم وحطهم. الافريج بتشتغل بالظبط زي السم والكاونت. انا بقول له الافريج، انا عايز الافريج ده، واقفل البراكت، جاب لي الافريج بتاعهم. الافريج اف بتشتغل زي السم اف بالظبط، فبقول له يساوي افريج اف، اختار الرينج اللي فيه الكرايتيريا واقول له انا عايز انجلند، واقوم جاي على البوبيوليشن واختار الافريج رينج واقفل القوس، وهنا جاب لي الافريج بتاع المدن الانجليزية بس. ودي كانت اخر حاجة معانا النهاردة. شكرا واشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.